البحث راه، السلام عليكم، البحث راه متواصل لا خاوتي. قلنا بدعوة الخير، قال لك دعوة الخير تاع الغريب مستجابة. دعونا على ربي، بالك على ربي نصيبوهم، بالك على ربي مانيش عارف انا. قولنا دعوة الخير يا جماعة، قولنا دعوة الخير يا جماعة برك. اسعد خويا قول لهم كلمة، خويا قول لهم كلمة. جماعة الله يعطيكم الصحة، اللي عاون من بعيد وكبير، اللي عاونا بدعوة الخير جماعة، عطونا دعوة الخير، دعونا ربي ان شاء الله نصيبوهم جماعة. حنا خرجنا بينا بالبحرية، كاع الناس راهي برا معنا، واللي ما قدرش يخرج معنا وعاونا، واللي ما قدرش يعاوننا مسكين عاونا بدعوة الخير، عاونا بدعوة الخير ان شاء الله يا ربي نلقاوهم يا ربي، يا ربي ان شاء الله ما نخرجوش لل port بلا ما نجيبوهم معنا، دعونا ربي يا ربي نلقاوهم ان شاء الله جماعة. بارك الله فيك جماعة. انا خاوتي دعونا بدعوة الخير يا جماعة، دعونا بدعوة الخير، دعوة كما قال لك دعوة مجهول مستجابة، دعوة الغريب مستجابة على ربي. شو جماعة من يا خويا راه الله يعطيك الصحة جماعة خليفي، الله يعطيهم الصحة. أحمد بنشي مع جماعة تاعو، صوفي الله يعطيهم الصحة إن شاء الله يا ربي. حمزة جيلي، معمر بوشختين فاني الله يعطيه الصحة. كيما يقول لك كاع اللي خرجوا، معمر مسكين فاني سعيداني الله يعطيه الصحة. الجماعة اللي عاودنا شرينا l'essence، الجماعة اللي عاودنا شرينا الماكلة، جماعة la marine، parce que راهم عندنا جماعة la marine، راهم عندنا جماعة كاع ها من les plongeurs مساكن فاني كانوا في الخدمة جاو معاونونا أي حاجة إن شاء الله بربي. جماعة خليفي فاني ما شاء الله يعطيهم الصحة، بارك الله فيهم، الله يعطيكم الصحة إن شاء الله. خلي جديدكم اخويا بارك الله فيكم وكثر خيركم ان شاء الله بربي، ونشكر كاع اللي عاونا، دعونا بدعوة الخير، دعونا بدعوة الخير برك ان شاء الله بربي، نصيبوهم ان شاء الله يا رب، ان شاء الله، ان شاء الله يكثر خيرك خويا، بارك الله فيكم كاع كيما قلت. عبد الرزاق فاني خويا بارك الله فيك، الله يحفظكم، هذا واجب علينا. عاونا خويا ال pêcheurs هذو فاني راهم واجدين، فاني راهم واجدين. نروح لهنا، نروح لهنا. غلطان خويا، هضرنا هضره خويا. انا كنقول لكم هذو المفقودين ان شاء الله نصيبوهم، ونشكروا هذو اصحاب الفلايك بزاف بزاف، ونشكروا هذو الجماعة اللي راهم هنا اصحاب الفلايك كي تاع الحمادي، كي تاع المرسى، كي تاع الجعديه، كي تاع القده، نقول لهم بارك الله فيكم والله يعطيكم الصحة وربي يخلصكم. وهذو الناس المفقودين نقول لهم بلي يا ودي كاين لا هذو جماعة اصحاب الفلايك راهي كاينه 30 فلوكه، راهي من عشعشه حتى العين حمادي يحوشوا على هذا المفقودين. شكرهم وقولوا لهم بارك الله فيكم والسلام عليكم. صح اخويا بارك الله فيك يا جماعة. انا جاي خويا زوج فلايك وراهم يا خويا، دعونا دعوه الخير. امين جماعتنا منا خاوتي، امين جماعتنا منا خاوتي على ربي. هم جماعتنا خاوتي، هم من الفلايك من الفوق، هرم من هاي البلاصة اللي هذه هي البلاصة خاوتي، هذه هي البلاصة اللي راحوا فيها المفقودين على ربي. هذه هي، طلقوا عينيكم يا جماعة، طلقوا عينيكم. ها من الفلايك جماعة، رانا نلزوا الفلايك. هذه هي الفلايك، البلاصة قال لك هذه هي البلاصة اللي راحوا المفقودين مساكين. يا ربي نلقاوهم، يا ربي نلقاوهم، يا ربي نلقاوهم. هذه هي خاوتي، ما نقويش عليكم، انا كاع مع الجماعة اللي جان لهنا. بارك الله فيكم وكثر خيركم، وان شاء الله بربي نلقاوهم. وهذه هي خاوتي، نشكركم نشكركم اخاوتي، نشكركم. شدني طحت يا رقص، شدني طحت. الفيديو وانا قاعد ننجخ. امين يا جماعة، هم الفلايك جماعة، امين الفلايك. هلا جماعة اللي يقدر يعاوننا جماعة، مدوا لنا المساعدات يا جماعة، رانا واجدين نضحوا بحياتنا معليش يا جماعة، احنا باغيين نرفدوا بلادنا يا جماعة. يا جماعة عاونونا. هامينا هاي البلاصة يا جماعة، انا وصلنا للبلاصه تاع المفقودين، البلاصة اللي تقلبوا فيها المفقودين. هذه هي خاوتي جماعة المساعديه. هادو قال لك نشكروا صحاب القلته، نشكرهم الف شكر، صحاب المساعديه، صحاب القلته، وصحاب حمادي، كاع المناطق الاربعة بارك الله فيهم وكثر خيرهم. فوالا هامين انا لحقنا عند خاوتنا. هاي البلاصة خاوتي، هذه هي البلاصة خاوتي اللي المفقودين راحوا منهم مساكين، ان شاء الله نقبضوهم خاوتي. ان شاء الله. شدني يا اسعد مكتفي يا اسعد راني فلوكا راهي تبالونسي. voilà هامينا جماعتنا مساكين بارك الله فيهم وكثر خيرهم. ها جماعة رانا وصلنا دروك للبلاصه تاع المفقودين. هذه هي قال لك هذه هي خويا بلاصة عزيز، هذه هي المنطقة اللي هنا. هامينا جماعتنا فلايك، هام جماعتنا فلايك.